البدء والعود أحمد. برنامج شباب، برنامج ساعة شباب، برنامج به 3 فقرات تهمكم أيها الشباب، وهي حول العالم وجلسة سمر، وختاما بفقرة سبورت. بداية باسمكم جميعا أرحب بمن يصحبني في التقديم في هذه الحلقة، زميلي وأخي عبد الرحمن محي الدين. حياك الله يا عبد الرحمن. أهلا وسهلا بك عبد الرحمن، نجدد أيضا الترحيب بكم أيها السادة المشاهدون والمتابعون الأفاضل في كل مكان في حلقة جديدة مع عودة جديدة من برنامجكم برنامج ساعة شباب. نصطحبكم أيها السادة المشاهدون مع أول فقرات هذه الحلقة وجلسة سمر. حياكم الله من جديد مشاهدينا الكرام. قبل أن نبدأ هذه الفقرة أذكركم بأنه يمكنكم المشاركة في جميع فقرات هذا البرنامج عبر الأرقام الظاهرة أمامكم على الشاشة، وأيضا عبر صفحتنا في الفيسبوك وصفحتنا وقناتنا في اليوتيوب. طيب عبد الرحمن حياك الله. أهلا وسهلا بك عبد الرحمن. موضوع هذه الحلقة موضوع شيق جدا، نعم. ولعله شائك بعض الشيء ومختص كثيرا بفئة الشباب، ألا وهو الجليس الصالح وجليس السوء. في حديث النبي صلى الله عليه وسلم مثل الجليس الصالح وجليس السوء كحامل المسك ونافخ الكير، فحامل المسك إما أن يبتاعك إما أن تبتاع منه، وإما أن تجد منه ريحا طيبة، ونافخ الكير إما أن يحرق ثيابك، وإما أن تجد منه ريحا خبيثة، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. هذا الحديث يجسد معنى الصديق بشكل عام، مفهوم الصداقة بشكل عام، وخصوصا في فئة الشباب. فبالتالي دعنا نبدأ يا عبد الرحمن بأول أسئلة هذه الفقرة، وهي كيف يختار المرء صديق يا عبد الرحمن؟ لو سألتك قلت لك أنت كيف تختار أصدقائك؟ جميل. ذكرت يا عبد الرحمن في الحديث مثل الجليس الصالح والجليس السوء، قال النبي صلى الله عليه وسلم كحامل المسك ونافخ الكير، يعني أن حامل المسك يؤثرك بإيش؟ بريحة طيبة، ونافخ الكير يؤثرك بسواده أو برائحة سيئة مما يخرج منه. فلذلك الزبدة هنا في التأثير، فلذلك اختيارك للصديق ناتج عنه فيما بعد تأثيره عليك. وفي ذلك يقول طرف بن العبد عن المرء لا تسأل وأبصر قرينه فكل قرين بالمقارن يقتدي. يعني صحيح. إذا أنت شفتك صديق ذو صفات حسنة وصفات جيدة، أنت بتحاول تقتدي فيه وتحاول تخليه لك مثل أعلى، وكذلك بالمقابل إذا شفت أنه صاحب أخلاق سيئة أنت تتأثر فيه نوعا ما، وإن كان لم يكن لك قدوة، فلذلك أنت فبالتالي أنت تتأثر فيه. كيف يختار المرء صديقه؟ طبعا الأصدقاء مفروضين عليك في كل طبقات حياتك، منذ أن كنت صغيرا في الروضة مثلا أو كذا، في الحارة، في المدرسة. يعني أنت بتروح لأماكن تجد فيها أصدقاء، هناك يفرض عليك أصدقاء أن تختار منهم الجيد وتنفي منهم السيء. صحيح. فهنا يكمن اختيارك أنت للصديق بصفاته الحسنة، بثباته على الدين، بهذه الأخلاقيات بشكل عام. نعم. وأضيف على ذلك عبد الرحمن أيضا أنه وبالمناسبة أيضا لا يوجد شخص ما عنده أصدقاء. نعم. يعني ممكن يقول الشخص أنا انطوائي يا أخي، أنا أجلس في البيت. الآن الإنترنت ما خلى لك أي عذر، يعني أنت إذا كنت انطوائي بالتالي راح تجد أصدقاء في السوشيال ميديا، أيضا راح تجد أصدقاء ممكن داخل البيت، يمكن يكون أخوانك هم أصدقائك، يعني ممكن في داخل المجتمع اللي أنت تسكن فيه ممكن جيرانك. فبالتالي كل شخص لديه صديق، يعني استحالة أن يكون شخص يعني عايش لوحده إلا أن يكون في كهف ولا في جزيرة لوحده. لكن هناك مقولة جميلة لأحد الحكماء يقول اختر الصديق أو اختر المجتمع الذي يجعلك تطيع الله عز وجل بينهم بدون أن تستحي. جميل. واحذر الصديق أو الثلة الفاسدة التي تخجل من أن تطيع الله عز وجل بينهم. فبالتالي هذا معيار ممكن يكون جميل، يعني أنت تقول مثلا هذا الصديق، هل أنا إذا جيت أذكره بالله عز وجل، أو مثلا إذا أنا هممت بأن أصلي، هل هذا الصديق يحثني على الصلاة، ولا هذا الصديق أنا أخجل منه أو أمامه أن مثلا أصلي؟ هذا قد يكون معيار جيد في اختيار أيضا الصديق. جميل. طيب لو جئنا إلى سمات الصديق، سمات الرفيق، سواء كان صالحا أو حسنا، عبد الرحمن ما رأيك كيف ممكن للإنسان أن يدرك أن الإنسان هذا صالح للصداقة أو لا؟ ما هي السمات التي يجب للمرء أن يبحثها في صديقه؟ طيب أولا أنا برأيي، وهذه فيها وجهات نظر كثيرة يعني، ولكن برأيي هناك معايير واضحة تحدد من هو الجليس الصالح والجليس السوء. أولا لدينا أماكن تواجد هذا الشخص الذي يتواجد دائما في مثلا في أماكن طلب العلم،
في المساجد، في أماكن الدعوة، في أماكن التي لا تشتهر بالمجون والفجور. هذه هي أماكن تواجد رفيق السوء. وعلى العكس تماما أماكن اللهو، أماكن اللعب، أماكن الترفيه المحرم، يعني خلينا نقول مثلا بشكل على صعيد المجتمع الحالي الكافيهات التي يعني لا يوجد بها ما يرضي الله عز وجل، هذه كلها أماكن يتواجد بها الأصدقاء السوء. فبالتالي المكان هو معيار مهم لمجالسة الصديق. أيضا قد تعرف صديق السوء من أصدقائه أيضا. جميل. يعني ممكن تجد أنه هذا الشخص مع مين يجلس، بالتالي هذا الشخص ما جلس مع هؤلاء الثلة إلا أنه يعني مثلهم، أو أنه يؤثر فيهم، أو أنهم يؤثرون به. فبالتالي هذا أيضا معيار مهم، ولكن يعني تكثر المعايير في هذا الجانب بالذات. ولكن لو سألتك يا عبد الرحمن ما رأيك يعني في هذا الموضوع؟ ممكن السمات رفيق السوء أو سمات أو الصفات اللي يجب أن تتوفر في الصديق لكي تختاره كصديق هي مكارم الأخلاق عموما. أنا ما أقول لك الأخلاق بشكل عادي أو الأخلاق بالمستوى الطبيعي، لأن هذا تلقاه في كل إنسان. يعني الأصل في المسلم وفي الإنسان الطبيعي أنه لا يكذب، لا يخون، لا يسرق، لا يغدر وما إلى ذلك. لكن اللي أنت تبغاه في الصديق، في اللي أنت بتختاره، أنت ما أنت مجبر عليه، أنت بتختاره كصديق، بتختاره كشخص ترافقه، ما هو مجبر عليك، ما أنت مجبر عليه. فلذلك يجب أن يتحلى بالوفاء مثلا، إنه مو ما يكون لا يغدر، لا يكون وفي. صحيح. مو ما يكون لا يكذب، يكون صادق، يكون فيه مكارم الأخلاق مرتفعة بحيث أنها تؤثر عليك هذه الأخلاقيات، فتزيد من شخصيتك وتزيد من حضورك يعني بين الناس. جميل جدا، جميل. نعم. طيب لو جينا على ذكر الرفيق السوء، ما مدى تأثير هذا الشخص؟ قد نقول بعض الشباب قد ابتلوا برفقاء السوء. نعم. دعنا نحدد ما مدى تأثير هذا صديق السوء على الشاب المسلم. في أحد الشعراء يقول: احذر عدوك مرة واحذر صديقك 1000 مرة، فلربما انقلب الصديق فكان أعلم بالمضرة. جميل. يعني هذا لا بد أن يعني هذا هو الصديق السوء، ما ينقلب عليك صديق خير وصديق صاحب خلق حسن. فإذا انقلب صديق السوء صار أعلم بمكامن الضرر فيك، فاستطاع من خلالها أن يضرك. فهمت علي؟ فهذا من تأثيره، أنه إذا انقلب عليك هو عارف بكل مداخلك ومخارجك ويقدر يضرك بأسهل طريقة. لو ما انقلب عليك، هذه في أسوأ الحالات، لو ما انقلب عليك هو نفس ما قالك النبي صلى الله عليه وسلم: نافخ الكير. هو ينفخ عليك من سمومه ويبث لك من الأخلاقيات ومن السوء اللي هو متعايش معه. ما رأيك في هذا عبد الرحمن؟ صحيح. وأيضا يعني تأثير الرفيق السوء، يعني هذه صفة جميلة جدا، اللي هي إذا انقلب عليك صار أعلم بالمضرة. هذه تنافي صفة الشهامة والرجولة. نعم. وبالتالي أنت من البداية لما تختار هذا المعيار كاختيار صديق لن تجد هذه العينات الذي عندما يعني يحدث الخلاف، والخلاف وارد بين البشر بشكل عام، ولكن عندما يحدث الخلاف يتبين الجليس الصالح من الجليس السوء. وهذا وفي هذه اللحظات يتبين معك تأثير رفيق السوء. أيضا على الجانب الديني، خلينا نقول على الجانب الإسلامي، تجد أنه تأثير رفيق السوء عليك كبير جدا، وهو أكبر مؤثر، بحكم أنه الدين بحد ذاته أمر لابد أن يتواصى عليه الناس. نعم. يعني يقول الله عز وجل في كتابه: وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. فبالتالي الصديق الذي ما يواصيك، ما يتواصاك بالأعمال الصالحة، هذا بحد ذاته يعني صديق عادي جدا. ولكن تأثير رفيق السوء أنه يوصيك بالشر. نعم. فبالتالي تجده مثلا يدق عليك يقول لك: تعال ترى اليوم في شيء الفلاني، خلينا نطلع من المكان الفلاني، خلينا نروح من المكان الفلاني، خلينا نفعل هذه الفعلة الفلانية. هذه فعلا تجدها بين مجتمعات الشباب. يعني نعم. يعني المعصية لا تحلو لوحده، يعني المعصية لا تحلو للشخص لوحده، لابد أن يجمع أقرانه ويجمع الناس الذين يعني يحيطون به. نعم. حوله. فبالتالي يعني ما لك إلا أصدقائك. أي. هنا أيضا يبان معك هذا تأثير. يرجع في البداية على اختيارك أنت للأصدقاء. طيب دعنا ننتقل للمحور الآخر، وهو الجليس الصالح بالمقابل. ما هي سماته؟ أو قبل هذا خذ راحتك عبد الرحمن. الله يسلمك. دعنا عشان نقفل هذه الفقرة، فقرة الجليس السوء. ماذا لو ابتلي شخص برفيق السوء وعرف أو أدرك أن هذا الشخص هو رفيق سوء؟ ماذا يفعل لكي يترك هذا الرفيق؟
برأيك عبد الرحمن؟ ما هي الخطوات التي قد يعني تنزعك من هذه العلاقة ومن هذه الصداقة من دون أن تجرح مشاعر الإنسان اللي مقابلك، أو من دون أن تحدث مشاكل، أو من دون أن يؤثر عليك سلبا هذا الترك؟ هو والله يعني في وجهة نظري هذا يعود الذكاء الاجتماعي الموجود عند الشخص، كيف انه ينسحب من مجموعة او ينسحب من شخص بدون ان يشعر الشخص المقابل او المجموعة المقابلة اللي بينسحب منها انه يعني اصبح لا يرغب فيهم او انهم غير مرغوبين عنده. لكن انا اشوف انه لو صاحب المرء اصحاب اخيار فهذا يعني بحد ذاته ممكن اقدر اقول لك كفيل انه ينسحب منهم بعذر انه يعني انا والله وجدت اصدقاء اخرين، انتم اصدقائي على عيني وراسي لكني انشغلت انشغالا. ما رايك انت؟ صحيح. او ممكن يعني يتخذ اسلوب الصراحه، انه يبدا بمناصحتهم اذ يرى انه في هذه الامور في اشكاليه، بالتالي يبدا بمناصحتهم مره واثنين وثلاثه، ثم عندما يتركهم هم يكون لديهم العلم انه السبب واضح جدا، انه هذا الشخص تركنا لسبب فلاني، وانه ذكرنا اكثر مره ولكن نحن ما ارتدعنا وما استمعنا لنصائحه، فبالتالي هو معه عذره ونحن نعذره يعني. وبالتالي هذا ممكن قد تكون يعني اسلوب جيد لترك هذه الثله الفاسده. دعنا ننتقل الى جانب المقابل اللي ذكرته قبل قليل يا ابا ليلى. ما سمات الجليس الصالح؟ طبعا لما نتكلم عن الجليس الصالح كما قال النبي صلى الله عليه وسلم وهو حامل المسك، نتكلم عن شخص اولا التعاليم الدينيه عنده كامله ومنفذه، يعني هذا طبعا الطموح وهذا المطلب، وإن وجد أو ما وجد هذا هو اللي يعني يسعى إليه الإنسان، أنه هي يعني يكون عنده صديق إذا راح يصلي المسجد يصلي فرضه يقول له صلي السنة، إذا كان الأخ هذا يروح متأخر عن الصلاة يقول له تعال بين الأذان والإقامة، يعني يحاول أنه يكمل له ما نقص من دينه أو ما تهاون فيه الشاب، وكلنا ذاك الرجل. فأنا أعتقد أن أهم سمة في الجليس الصالح أنه يكون كامل التعاليم الدينية اللي نحن جميعا غافلين عنها. صحيح صحيح. اولا كما ذكرت يا عبد الرحمن انه لازم تكون الامور الدينيه عنده مكتمله اركان، على الاقل اركان الاسلام واركانه الايمان يكون يعني مؤديها على اكمل وجه. ثم بعد ذلك ناتي لما ذكرت في بدايه الحلقه وهي مكارم الاخلاق. لابد ان تكون لديه مكارم الاخلاق عاليه جدا، والاخلاق الاساسيه مثل الصدق والكرم والشهامه، وهذه الامور كلها اولا راح تؤثر عليك ايجابا كفعل يقوم به الشخص. يعني مثلا الكرم راح يؤثر عليك، راح يعني تلقاه مثلا في المناسبات يا انه يعزمك او انه يشرفك قدام الناس او ما شابه ذاك، يصدق معك لا يخونك هذه. وايضا يؤثر عليك انك انت اذا شفت مثلا صديقك يفعل هذه الامور انت يعني بشكل فطري راح تقلده وراح يعني يؤثر فيك ايجابا. ايضا من اعظم الامور التي تؤثر فيها الجليس الصالح انه يوصل هذه الرسالة إلى أهل الصديق، بالتالي تجد الأهل يعرفون إنه هذا الشخص الفلاني هذا رفيق صالح، لأنه قاعد يؤثر على ابننا بشكل إيجابي، وهذا الشخص رفيق سوء. فبالتالي عندما يؤثر الجليس الصالح على صاحبه تجد إنه الأهل يبدون يشكرونه، يبدون مثلا يعزمونه، يقولون بالله تكفى يعني خل بالك من ولدنا، يعني يوصونه. وإذا حدث مشاكل تجد إنهم أول الناس الذين يذهبون إلى هذا الشخص ويقول له ترى الشخص الفلاني حصل له كذا وكذا وكذا، فبالتالي أنت صديقه لازم تكون عونا له. وبالتالي قوة العلاقة بين الشخص وصاحبه تنتقل مباشرة إلى أهالي الفردين. جميل. أيضا عبد الرحمن يعني خلينا نبعد مثلا عن اللي في الورق. من أهم السمات اللي موجودة في الصديق المرجلة. صحيح. أنه يكون صديق يعني بحق. ايش يقول مثل صديقك من صدقك لا من صدقك. الرجل اللي بيقعد يجاملك ويعني يطلع معك في كل الاوقات ويقلطك ويحييك وهو بس يعطيك هذا الوجه ومن داخله ومن قلبه، هذا مو برجال. لو متلون من الداخل وبس يظهر لك المحبه ويظهر لك الوداد هذا مو برجال. اذا كان رجل او من سمات المرجله انه يقول لك يا اخي ترى انا اليوم مشغول، بكل صراحة ووضوح أنا اليوم مشغول، ممكن احنا نتقابل في يوم ثاني. وأنا أعتقد أن هذه السمة مهمة جدا نفتقر لوجودها كثيرا. صحيح إنه يكون صريح جدا مع صاحبه. نعم. ولا بد أن يكون بين الرجل وصديقه الريحية في التعامل. الشخص الذي لا ترتاح معه في الجلوس وتجد هناك يعني خلينا نسميها باللغة العامية ثقل أو ثقل أنك أنت تعتذر منه أنك أنت والله مشغول، ولا هذا ليس بصديق. هذا نتكلم على صديق الأخلاقيات، على صعيد الأخلاقيات عفوا.
هذا ليس بصديق، صديق الذي يعني بكل جوانبك الحياتية أنت مرتاح معه جدا، متقبلك ومتقبله نعم. والأمور بينكم سامحة. صحيح. طيب الوقت داهمنا عبد الرحمن، الحديث نعم. شيق في مثل هذا. سمعنا الأكارم، إلى ثاني فقراتنا لهذا اليوم وحول العالم. طيب دولتنا لهذا اليوم هي دولة أفريقية عبد الرحمن، عظيمة الشأن وكبيرة الحجم نعم. وكثيرة السكان، دولة كينيا، والتي تأسست كدولة في عام 1963 بالميلادي، وعاصمتها هي نيروبي، ونظام الحكم فيها جمهوري، شعارها الوطني هو الاتحاد والعمل والتقدم. وتقسم إداريا إلى 8 محافظات. نعم، وتنتمي لعدد من المنظمات الدولية كالاتحاد الأفريقي ومنظمة التجارة العالمي، وأيضا مركز دولي لتسوية المنازعات الاستشارية، وأيضا البنك الأفريقي للتنمية ومؤسسة التمويل الدولية، والبنك الدولي للإنشاء والتعمير، والأمم المتحدة، ووكالة ضمان الاستثمار ومتعددة الأطراف، وغيرها من المؤسسات التي حول العالم. فبالتالي نجد أنها دولة مؤثرة نعم. على الصعيد القاري اللي هي قارة أفريقيا، وأيضا على الصعيد العالمي كونها يعني تنتمي لعدة منظمات عالمية. جميل. جغرافيا تبلغ مساحة أراضيها في حدود 580 ألف كيلو مربع، وتقع جغرافيا أيضا في جهة الشرق من القارة الأفريقية، إذ يحدها من جهة الشمال جنوب السودان وإثيوبيا، وتحدها من جهة من الشرق ومن جهة الشمال الشرقي دولة الصومال، وتحدها من جهة الغرب أوغندا، ومن جهة الجنوب تنزانيا. ومن الحديث عن موقعها إلى تضاريس هذه الدولة، فنجد أنه دولة كينيا مقسمة إلى عدة تضاريس وإلى عدة مناطق، هي المنطقة المدارية الساحلية والتي على خط الاستواء، وأيضا عندنا المنطقة الداخلية الخصبة، وأيضا عندنا منطقة السهول الجافة. كما تتنوع أيضا تضاريس دولة كينيا نعم. بالمستنقعات الساحلية والتكوينات أيضا المرجانية والهضاب كالهضبة الشهيرة الهضبة الكينية، وأيضا الحافة الأخدودية والبحيرات. يجي عندنا بحيرة ريدليف، وأيضا الغابات المطيرة الصغيرة والسواحل الساحلية والتي تطل على ساحل المحيط الهندي، فبالتالي هي متنوعة التضاريس. وأيضا لدينا الشواطئ نعم. والسلاسل الجبلية كسلسلة جبال كينيا، وأيضا عندنا الأودية كوادي الأخدود العظيم، وأنهار كنهر آثي ونهر تانا. أما مناخها فيتميز بأنه مناخ استوائي كما ذكرنا لوجودها على خط الاستواء. في عام 2013 بلغ عدد سكانها ما يقارب 44 مليون نسمة، ويتألف المجتمع السكاني فيها من الأفارقة السود، والذين يشكلون بلا شك الغالبية العظمى من السكان، وأقلية أيضا من الهنود والآسيويين والعرب والأوروبيين، ومجموعات عرقية متفرقة. ويتحدث سكانها لغتين رسميتين هما الإنجليزية واللغة السواحلية المنتشرة في ذلك الوقت أو نعم. المنتشرة في تلك الأماكن. أي في تلك الأماكن، وتحديدا أيضا نجد هناك دول أخرى منتشرة في هذه اللغة مثل دولة السنغال والتي أيضا تقع على حدودها. واللغة السواحلية بالذات هي لغة مشتركة بين أكثر من دولة، تحدثنا عن بعضها في الحلقات السابقة. نتحدث أيضا عبد الرحمن عن اقتصاد الدولة. يعمل سكان دولة كينيا في قطاع الزراعة بنسبة 78%، كما ذكرنا أيضا في تضاريسها أنها تشتهر بالمناطق الزراعية والمناطق المطيرة والغابات المطيرة، فبالتالي طبيعي أنه يكون أكثر سكانها يعملون بالزراعة. ولكن هذه نسبة كبيرة جدا، أنه أغلب سكانها يعني يشتهرون بقطاع الزراعة بنسبة 78%. ومن أبرز المحاصيل التي تزرعها هذه الدولة هي البن والشاي والموز والذرة، وأيضا لدينا الأرز والقمح والكاسبة والسيسل والقطن وقصب السكر. كما يعمل سكانها أيضا في قطاع رعي المواشي كالماعز والأبقار والأغنام والإبل. وسبحان الله رعي المواشي يأتي متزامن مع يعني مهنة المحاصيل والزراعة. الزراعة نعم. نعم. هذا ما كان في دولة كينيا يا عبد الرحمن. هي دولة يعني جميلة جدا، ومن الدول الأفريقية التي تؤثر أيضا في تلك المناطق. ولعلنا وصلنا إلى ختام هذه الفقرة يا عبد الرحمن. جميل. لعلنا نخرج إلى فاصل قصير مشاهدينا الكرام، فاصل قصير ثم نعود إليكم مع آخر فقراتنا في هذا البرنامج، فابقوا معنا.
للمكرمة وحلقوا بسبائها طرا وخيرا أمنوا. أبدأ بسم الله الرحمن وبالرحيم دائم الإحسان، فالحمد لله القديم الأول والآخر الباقي بلا تحول. أكرم بقوم أكرموا القرآن وهبوا له الأرواح والأبدان. وكما قال الشاعر: الحي حي من حياة لسانه، فإذا أبيد من اللسان أبيد. إنا أنزلناه في ليلة القدر. اقرأ باسم ربك الذي خلق، لنسفعا بالناصية والضحى والليل إذا سجى، ما ودعك ربك وما قلى، ألم نشرح لك صدرك، لا أقسم بهذا البلد ووالد وما ولد، وفرعون ذي الأوتاد، وسيجنبها الأشقى، عبس وتولى أن جاءه الأعمى، وما يدريك لعله يزكى. كل ذلك في برنامجكم سير وأعلام، وهو برنامج تفاعلي يحتوي على سير وأعلام ومناسبات وهدايات في جزء عامة المبارك، فانتظرونا في الأوقات التالية. نعتز بهويتنا، نعتز بتقاليدنا، نعتز بديننا كمسلمين إريتريين، نعتز بوطننا وأرضنا. تأتي إحداهن من السفر، إذا لم تبكي في عندها تعتبر مصيبة من المصائب، لذلك تبكي وتهيج النساء ويبكين. حتى لو كان الجواز في جيوبهم، هو في جيبهم ولكن ليس في قلبهم. إذا ثبت أنه والله يؤذي عباد الله، وبل ربما يصل بسحره إلى أن يقتل، هذا ما في خلاف أن إذا سحره الذي فعله قتل إنسان فإنه يقتل. لكنه لو قال أنه هذا للذكور من أبناء من ذريتي دون الإناث مثلا، هذا قال العلماء هذا وقف جائر ولا يجوز ويحرم هذا الوقف. الشعب الإريتري الآن كثير من الشباب يهرب من بلده، أين الاعتزاز بالوطنية الإريترية؟ الأسرة تلعب دور كبير جدا في حفاظ وتوريث الهوية الإسلامية والوطنية بالتحديد أيضا لأبنائها. الهوية الإسلامية موجودة، ولكن للأسف الهوية الإريترية أو الهوية الوطنية أمست. إنما أصبح الطلاق الآن تحت مظلة الزواج، أصبح هناك طلاق داخل بيت الزوجية. الطلاق النفسي والطلاق العاطفي هو الأكثر انتشارا في الواقع الحالي مع الأسف الشديد. إنه المتطوع نفسه ما يكون فاهم رسالة الجمعية أو العمل التطوعي اللي هو بيشتغل فيه. الأسرة الإريترية في الخارج كيف تحافظ على نجاحها وسعادتها في ظل الغرب مثلا؟ Oh
يلوح فجر أجمل وتسابقوا للمكرمة وحلقوا بسمائها ضرا وخيرا أمنوا. مشاهدينا الكرام، حياكم الله من جديد بعد هذا الفاصل القصير، ومنه ننتقل إلى آخر فقراتنا في هذه الحلقة سبورت. حياك الله بسركي. حياك الله يا عبد الرحمن. احتدمت المنافسة هناك في بريطانيا حيث الدوري الإنجليزي، وسباق اللقب أصبح بين ليفربول ومانشستر سيتي. الآن كم اذكر لنا جدول النقاط بين مانشستر سيتي وليفربول عبد الرحمن؟ الآن مع فارق مباراة سوف يلعبها السيتي هذا اليوم مع فريق ولفرهامبتون، هناك 86 للسيتي 86 لليفربول، هم تساووا في النقاط، ولكن إن تفوق السيتي اليوم سوف يكون الفارق بينهم 3 نقاط، سوف يصل مانشستر سيتي إلى نقطة 89. طبعا عودنا بيب جوارديولا في مثل هذه المواجهات المحتدمة أنه لا يخسر، وأنه إذا تقدم فإنه لا يخسر التقدم أيضا، مع إصرار كلوب وسعيه سعيا جاهدا خلف اللقب. لكن هل نقدر نقول يا عبد الرحمن أن كلوب تأثر بالضغوطات الموجودة عليه في دوري أبطال أوروبا لذلك تأخر في المنافسة، أم أنهم كانوا في المنافسة سواء؟ ما رأيك بتأثير الأبطال على الدوري؟ والله أنا أعتقد أنه التأثير الأكبر الذي أثر على ليفربول هو المواجهات الصعبة التي كان يعني يواجهها. عندنا من بعد تعادل فريق ليفربول والسيتي 2-2 كانت هناك مواجهات للسيتي ومواجهات ليفربول، وكان التقدم لصالح مان سيتي، والمواجهات الصعبة يعني لليفربول. نجد انه مانشستر يونايتد، توتنهام، استون فيلا، هذه كلها يعني افريقيا او فرق ثقيلة جدا على ليفربول، وايضا هي يعني تتهزمك قد تكون بتاريخها بامورها، ولو ان يونايتد يعني سقط سقوط يعني مروع امام ليفربول، الا ان توتنهام كان بالمرصاد لليفربول وعثر ليفربول بنتيجة 1-1، وبالتالي هذا الامر خدم كثيرا. ويذكر ايضا ان توتنهام كانت لهم صولة قوية مع مانشستر سيتي. عفوا؟ توتنهام كانت لهم صولة قوية. نعم جدا، المدرب كونتي يعني قدم ملحمة كروية، ولو انه كان يعني في الدفاع معظم من دقائق المباراة، الا انه الحاسم هاري كين بأسيست جميل جدا، وايضا الحاسم ايضا سون بهدف رائع جميل جعل المباراة صعبة جدا على ليفربول، فبالتالي خرج متعثرا بتعادل يخدم السيتي. طيب دعنا بس عشان عندنا المحاور كثيرة والمنافسات قوية. سباق اللقب في إيطاليا عبد الرحمن، اس ميلان وانتر ميلان، ما رأيك في هذا؟ سباق اللقب في إيطاليا سباق حامي جدا يا عبد الرحمن، يعني منذ فترة لم نجد هذا السباق، وكبار إيطاليا هم يوفنتوس وعفوا يوفنتوس ثم يأتي بعده اس ميلان، أو اس ميلان ويوفنتوس في مرتبة واحدة. عندنا أيضا انتر ميلان وعندنا نابولي، ولكن هذا الموسم تفوق اس ميلان وانتر ميلان بالمنافسة بينهما، ونجد أن ميلان يقبع في الصدارة بفارق نقطتين عن انتر ميلان. انتر ميلان الذي يلعب بشخصيته أولا، وكونه أيضا حامل اللقب، وأيضا المدرب الكبير إنزاغي، هذه كلها أمور تدعم الانتر حتى يحافظ على لقبه. إلا أنه اي ميلان لديه مدرب خارق جدا، يعني لو نجد أسماء اي ميلان أسماء يعني بالكاد يعني تحصل على مقعد أوروبي، ولكن المدرب العظيم الذي يعرف كيف يوظف هذه التشكيلة على طيلة مدار الموسم. نجد هناك إصابات كثيرة لا تخدم أيضا الفريق، إلا أنه بيولي هو الكاسب الأكبر من هذه والمدرب اللي قادر أنه يحافظ على هذا الرتم وعلى هذا الأداء وعلى سير الفريق رغم الإصابات ورغم التعثرات إلى نهاية الموسم. مدرب يستحق الدوري بلا شك. نجد أنه اي سي ميلان يقبع في الصدارة ب80 نقطة، يليه انتر ميلان ب78، ومن ثم نابولي والذي أعتقد أنه خارج سباق اللقب ب73 نقطة. هناك مواجهتين متبقية لإي سي ميلان وإنتر ميلان. إي سي ميلان تنتظرهم مواجهة صعبة جدا أمام أتلانتا، إلا أني أعتقد أنه إي سي ميلان سوف يلعب هذه المباراتين كأنه يلعب نهائيين
بالمعنى الحرفي، سوف يقدم ملحمة تاريخية، وأيضا سوف نرى اللقب لم يحسم أبدا، حتى لا يظن البعض أنه اسم قد حسم اللقب. الميلان لم يحسم اللقب أبدا، ولكن هو الأقرب حتى هذه اللحظة. نعم. سافر بنا يا عبد الرحمن. أسافر بك إلى الدول الدوريات الخمس الكبرى. نجد عندنا إسبانيا حيث ريال مدريد وحسم اللقب، ولعلنا نعود في ذكر يعني إسبانيا، ولكن خلينا نتكلم عن إسبانيا. عبد الرحمن، ما رأيك عبد الرحمن؟ هل تجد أنه مدريد استحق الفوز بهذا اللقب أم لا؟ طبعا مدريد مؤخرا يعني نقدر نقول آخر 10 سنوات ينافس على دوري الليغا أكثر من الشامبيونز ليج، يعني لأنه متمكن في الشامبيونز ليج بشكل كبير، لكنه متأخر كثيرا في الدوري. نجد أنه في آخر 10 سنوات برشلونة حقق الدوري تقريبا 8 أو 7 مرات. نعم. ولم يحققها بهذا الكم ريال مدريد. بينما لو رجعنا أيضا للتاريخ نجد أن مع تفوق برشلونة آخر 10 سنوات مدريد لا زال يملك عدد أكبر من دوري الليغا في تاريخه. لكن تركيزهم مؤخرا على الدوري الأسباني أتى بنتيجة. يعني وجدنا انفجار للاعب الكبير كريم بنزيما، واللي كان يقول كثير أنه كان يقبع في ظل كريستيانو رونالدو. لكن وجدنا أيضا الفريق بأسره، يعني مع أنشيلوتي انتفض انتفاضة جميلة وحصل على الدوري بكل جدارة، والوصيف بعدهم كان برشلونة، ولا عزاء لبرشلونة. وأنا أعتقد أنه الذي حسم هذا اللقب ليس المدرب، والمناسبة هذا مدرب كبير جدا درب AC ميلان ودرب مدريد في فترة سابقة، وأيضا الآن يدرب مدريد مرة أخرى، إلا أن هذا اللقب بالتحديد حسمه لاعبين أكفاء مثل كورتوا، عندما يكون لديك حارس وهو الآن مصنف أفضل حارس في العالم برأيي الشخصي، وعندما تجد لاعب كبير والذي وصل إلى مرحلة ما بعد النضج الكروي، أتكلم عن اللاعب الكبير الأمير لوكا مودريتش. ثم عندنا اللاعب المنفجر والصاعد فينيسيوس، وأيضا بخبرة كريم بنزيما. هؤلاء اللاعبين الكبار والشبان هم الذين حسموا لقب الدوري الإسباني. أيضا يعني بالنظر إلى ضعف المنافسين نجد أنه أتلتيكو مدريد يقع يعني في المرتبة الثالثة أو الرابعة، وإشبيليا الذي حاول أن ينافس قدر المستطاع ولكنه يعني ما باليد حيلة، وبرشلونة المتأخر جدا والذي يقع في مشاكل كبيرة جدا وخروج من الدوري الأوروبي، وأيضا كما ذكرت عبد الرحمن لا زال برشلونة. هذه الأمور كلها سهلت على ريال مدريد أنه يفوز ب طبعا المشاكل نحن نقول لا عزاء لبرشلونة، يعني تهكما المشاكل عندهم كثيرة إداريا وعلى مستوى اللاعبين، وإن كانت مشكلة المدرب لديهم قد انحلت، نقدر نقول انحلت بشكل نسبي بوجود اللاعب الكبير المعتزل تشافي. لكن لا زالت لديهم بعض المشاكل يحتاجون إلى حلها لكي يرجعون إلى المستوى اللي كانوا عليه وقت وجود الأسطورة ليونيل ميسي. ماذا عن فرنسا عبد الرحمن؟ ماذا عن فرنسا؟ وباريس يستعيد هيمنته بعد أن فاز بالدوري الفرنسي الموسم الماضي فريق ليل الفرنسي، إلا أنه يعود هذا الموسم بمساعدة الأسطورة ليونيل ميسي، وإن كان لم يكن صاحب المساهمة الأكبر بين فريق، إلا أنه تأثير ليونيل ميسي على الدوري لا يخفى على أي أحد، كونه هو الورقة الأساسية في هيمنة برشلونة خلال السنوات الماضية، إلا أنه هذه المرة يفوز بأول لقب له مع باريس سان جيرمان وحسم الدوري الفرنسي قبل نهاية جولاته. نجد باريس سان جيرمان يعني الهدف الأكبر لباريس سان جيرمان هو الفوز بدوري أبطال أوروبا، ولمثل هذا تم التوقيع مع يعني لاعبين كبار مثل سيرخيو راموس الحارس دوناروما، أيضا الأسطورة ليونيل ميسي. هذه كلها أمور جعلت من باريس سان جيرمان مرشحا كبيرا لدوري أبطال أوروبا، وهو الحلم، والذي أعتقد أنه في خلال السنوات القادمة باريس سان جيرمان سيكون له الحظ من هذه البطولة. نسافر من فرنسا إلى ألمانيا عبد الرحمن. طيب في ألمانيا بايرن ميونخ يحسم اللقب، وليست مستغربة على بايرن ميونخ. عندنا أفريقيا تعودنا نشوفهم في المراكز الأولى مثل اليوفي في إيطاليا، ومثل باريس سان جيرمان في فرنسا، ومثل بايرن ميونخ في ألمانيا. حسموا اللقب بشكل جميل، دوري ممتاز، يعني أدوا فيه مباريات كبيرة. ما رايك فيها؟ والله الموضوع فعلا يدعو للضحك، لانه بايرن ميونخ لم يخسر لقب الدوري الالماني منذ اكثر من 10 سنوات، يعني هذا اللقب ال11 على التوالي، وكانه لا يوجد منافس لبايرن ميونخ ابدا في الدوري، وهذا هو البافاري.
البافاري عندما يهيمن بقوة وبشكل، وتجد أنه فرحة جمهور عفوا البايرن، نذكر البايرن يعني، تجد أنه فرحة جمهور البايرن بكل لقب تكون أكبر من فرحة اللقب السابق. تشعر أنه في كل مرة يحققون اللقب لا يشبعون أبدا. يعني نجد في المباراة الشهيرة مع برشلونة يعني أنت فايز 5 وتجد أنه كل اللاعبين لديهم الطاقة أنهم يسجلون مزيد من الأهداف. وهذه هي عقلية الألمان مع المدرب السابق لبايرن ميونخ هانز فليك، والآن المدرب الشاب لا يحضرني اسمه ولكن هو أصغر مدرب في الدوري الألماني. حسموا اللقب وإن كان خروجهم مروعا أمام فياريال في دوري أبطال أوروبا، لكن لعلها فرحة تنسيهم ما حدث في دوري الأبطال. طيب دعني أنتقل معك عبد الرحمن بالحديث عن فياريال إلى دوري أبطال أوروبا. بايرن ميونخ سقط سقطة كبيرة وكان من المرشحين للفوز بهذه البطولة أمام فياريال، وهو فريق من الدرجة المتدنية مقارنة بكبار الأفريقيا. أنت تتكلم عن باريس سان جيرمان، ريال مدريد، مانشستر سيتي وما إلى ذلك. مدريد وصل إلى النهائي وصولا شامخا بعد 3 ريمونتادات بدأت بباريس سان جيرمان مرورا بتشيلسي وانتهاء بمانشستر سيتي، أو إذا فيها لخبطة عاد اعذرني. لكن من الجهة المقابلة ليفربول كان الطريق ممهد له أمام فياريال، والذي كما ذكرنا أخرج البافاري. ما رأيك يعني فياريال بمدربه الكبير أوناي إمري، والذي أعاد تلميع اسمه من جديد أمام الفرق الكبرى، والذي صعد بفريق غير مرشح أبدا إلى نصف نهائي دوري أبطال أوروبا، وخرج أمام ليفربول بصعوبة جدا، حيث أنه كاد أن يفاجئ ليفربول بالشوط الأول، والذي انتهى 2-2 في الشوط الأول من مباراة الإياب، عندما كانت نتيجة 2-2 لصالح الفريقين، تعادل 2-2 لأنه ليفربول فاز بالذهاب 2-0 في ملعبه الأنفيلد. ولكن في شوط المدربين كلوب أظهر وجها آخر تماما لليفربول، وحسم اللقاء بنتيجة 3-2 لتنتهي بمجموع 5-2 لليفربول. ولكن دعنا نعود إلى الحدث الأكبر، وخلينا نقول الترند في دوري أبطال أوروبا هذا الموسم، إلى وهو ريال مدريد، والحديث عن شخصية البطل، والحديث عن أنه فاز في كل مبارياته في أدوار إقصائية في دوري أبطال أوروبا، ولم يكن الطرف الأفضل فيها، إلا أنه تفاصيل صغيرة نجت هذا الفريق من يعني خروج أمام فرق كبار، وكل الفرق التي لعب معها هي فرق مرشحة بدرجة كبيرة للفوز بدوري أبطال أوروبا. نتكلم عن باريس سان جيرمان بالأسماء المدججة، بالعناصر المدججة بالنجوم، ونتكلم أيضا عن تشيلسي حامل اللقب، ونتكلم أيضا عن مانشستر سيتي الذي يعني يصنف كأحد أفضل فرق العالم، لم يكن هو أفضلها. لكن ريال مدريد كان له كلمة، وكل سيناريو أعجب من السيناريو اللي قبله. نعم، ولعلي يعني أتعجب في هذا من أنها كلها كانت ريمونتادات. صحيح. يعني ما كانت مباريات يكون فيها يعني ضرب وطحن ويجيك في النهاية بشخصية البطل يظهر لك الفوز. العجيب أن شخصية البطل أظهرت عندهم قوة عجيبة في العودة في المباراة بعد الهزيمة فيها. يعني مثل في الدقيقة 87 أو الدقيقة في دقائق متأخرة من المباراة، رياض محرز يحرز هدفا خياليا تصير النتيجة 2-0 في خلال 3 دقائق من الوقت بدل الضائع. انتقلت المباراة أشواط إضافية. بداية الأشواط الإضافية جاء كريم بنزيما ببلنتي حسم فيها المباراة وأخرج المدرب بيب جوارديولا. نفس السيناريو تكرر مع تشيلسي وتكرر مع باريس سان جيرمان. والجدير بالذكر أيضا أن رئيس باريس سان جيرمان ناصر الخليفي القطري كان غاضب، ويعني أحدث بعض الاحتجاجات في غرفة اللعيبة، ولا يلام صراحة لأن فريقه كان على بعد خطوة واحدة من الفوز. صحيح. النهائي عبد الرحمن بين ليفربول وريال مدريد. ليفربول الفريق الذي كما ذكرنا عبد الرحمن يصنف كأحد أقوى فرق العالم إن لم يكن أقواها وأفضلها. أنا يعني برأيي الذين يتربعون على عرش الصدارة في كأحد أفضل فرق حول العالم الآن هم ليفربول ومانشستر سيتي. يعني ذكرنا بأيام الخوالي لبرشلونة وريال مدريد في السنوات القادمة، وقبلهم كان إي سي ميلان واليوفي، وأيضا عندنا يونايتد. لكن هذه السنوات هي سنوات ليفربول ومانشستر سيتي. ليفربول بكل شيء أفضل من ريال مدريد. نتكلم عن التناغم بين الفريقين، نتكلم عن الأسماء، نتكلم عن المدرب، نتكلم عن يعني المشوار. لا عفوا، المشوار يتفوق فيه ريال مدريد، ولكن الأداء
طيلة مباريات يعني دوري أبطال أوروبا كان ليفربول هو يعني صاحب الكلمة الأقوى، إلا أنه مدريد هو مدريد، ولا يمكن أن تتوقع أن مدريد يخسر في أي مباراة في نهائي الأبطال، فضلا أنه عفوا أي مباراة في أدوار مباريات دوري الأبطال، فضلا أنه يعني أنه يتأخر. وهناك إحصائية تقول أنه ريال مدريد وصل لنهائي دوري أبطال أوروبا 16 مرة، فاز في 13 مباراة. يا ساتر. يعني عندك 16 مرة تفوز منها 13 لقب، هذا رقم كبير جدا جدا جدا، يعني نسبة انه يفوز ريال مدريد نسبة عالية جدا. طيب فبالتالي نقول تنتظرنا مباراة حامية جدا. جميل. لعلنا بريال مدريد وبنهائي الأبطال ننتقل إلى نهائي حلقتنا لهذا اليوم. متابعينا الأفاضل في كل مكان، شاكرين لكم حسن الاستماع والمتابعة. كانت حلقة طيبة معكم، الشكر موصول لكم وموصول أيضا لأخي وزميلي عبد الرحمن. شكرا لك. حياك الله يا عبد الرحمن. وكما ذكرت حلقة جميلة نبتدئ بها أو نختم هذه الحلقة الأولى بعد الانقطاع الذي دام طيلة شهر رمضان المبارك. مشاهدينا الكرام، في الأسبوع القادم في نفس الموعد ننتظركم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحو العلا سيروا شباب الأمة، وتكاتفوا ليلوح فجر أجمل، وتسابقوا للمكرمات وحلقوا بسمائنا طرا وخيرا أمنوا.